من أول يوم فتحنا علينا في الدنيا وجينا بنلون ونشخبط بإيدينا وبنرسم. يعني الإبداع كان مولود فينا لحظة ما وعينا، لو شفنا وبصينا حوالينا نتعلم. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. بلدنا نجملها ونبنيها ونتغزل فيها، والفرصة بتيجي للي بيسعى تناديله، وفي أجمل صورة هنخليها من خوفنا عليها، ودي همة واحد واحد فينا وضميره. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا. يلا سيب بصمتك، يلا يلا سيب لمستك، يلا شوف الكون سبحان من حلا.
انا ايمان خلف، اخت اسلام خلف توأمه. واسلام بدأ رسم، هو اصلا ما اخدش اي كورسات. بدأ تقريبا كنا في اعدادي كده، وكان اول رسمه ليه كان رسمني انا شخصيا. بعد كده بقى بدأ ان هو يطلع مثلا مسابقات رسم، وكان بياخد الحمد لله الجائزه الاولى دايما. بعد كده لما بدأت بقى الثوره وكده، وبدأ يرسم حاجات تبع الثوره وكده، ودخل الثانوي برضه، وكان بياخد مراكز اول على طول. لما انا بقى دخلت جامعه وهو دخل جامعه، حب ان هو يطور نفسه، وكان بيعمل اركت، ما كانش على الرسم بس يعني. بعد كده طلع معسكر تبع وزاره الثقافه في اسكندريه، الحمد لله اخد مركز اول هناك. بعد كده بدأ ان هو لما شاف نفسه بيتطور كل مرحله بيطور نفسه اكتر، بدأ ان هو يطور نفسه بنفسه، يعني ما راحش اخد كورسات ولا عند اي مستر ولا اي حد. كان مثلا بينزل على النت حاجات وبيحاول ان هو يقلدها بالظبط، وكان لما بيغلط بيحاول ان هو يفوت الغلط ده. والحمد لله هو طور نفسه جدا، ولدرجة ان هو بقى بيدي كورسات. بدأ بأطفال صغيرة، وبعد كده بدأ بيدي ناس كبيرة يعني، والحمد لله عمل معرضين قبل كده وتمام يعني، الحمد لله ربنا وفقه يعني. ألف مبروك لأخوي اسلام خلف، وأنا مبسوطة له جدا وفخورة بيه جدا. وهو أساسا موهبته مش الرسم بس، هو كان بيخترع اختراعات كتير. زمان كان عنده أوضة، وكان مسمي نفسه عبقرينو. وكان بيخترع اختراعات، كان عامل آلة عطور وكشاف بإيد في الضلمة وآلات كتير. بس دلوقتي خلاص، وبصراحة هو كان موهبته حاجات كتير، وانا فخورة بيه جدا، والرسم دلوقتي بقى موهبته احسن. انا اسمي وسام محمد خلف، اخو الفنان اسلام خلف، اخوه الصغير، وهو على طول كان بيساعدني في الرسم، وانا اصلا موهبتي مش الرسم بس هو خلاني ابقى احسن فيه، وبقى خلاني ارسم حلو خالص. وهو عامل، وده المعرض الثاني ليه، كان عامل معرض اصلا في عندنا، وجت ناس من دمنهور وكده، وانا بتمنى له التوفيق والنجاح ان شاء الله يعني. انا نور سعيد زيدان، عندي 18 سنه. كنت بحب الرسم جدا. من حوالي سنه بدات اخد كورس عند اسلام ومستر اسلام، ويعني كنت يعني الاول رسم مش قد كده. رسمت بورتريه وكده، اتعلمت نسب الوش، و في فرق يعني. قال في معرض وحبيت اشارك فيه، ويعني هو ده تقريبا اول مره اشارك في معرض وكده. بس كبدايه حلوه يعني، واكيد تطور وتجربه جديده. السلام عليكم، انا عبير مفرح ابو علي، دبلوم تجاره، 19 سنه. برسم وكده، وكنت برسم من صغري، فبدأت أرسم مع نفسي شوية، وبعدين ابتديت بقى إن أنا أروح كورس عند مستر إسلام. فبصراحة ربنا رسمي اتغير 180 درجة لما رحت عنده. هو ليه كل الفضل طبعا بعد ربنا، وهو فطلب مني طبعا إن أنا أشارك في المعرض وكده ورسوماتي، الحمد لله يعني. أنا اسمي منار أحمد من دمنهور، 17 سنة، وجات لي دعوة من مستر إسلام إن أنا نيجي ونعرض رسوماتي وكده، وعجبت بالفكرة دي جدا، وجيت عشان أعرض رسوماتي. فكرة كويسة جدا إن يتعمل أول معرض في كوم حمادة، معرض فنون تشكيلية، يعني خطوة كويسة بالنسبة للبلد دي.
أنا أريك حسن. حبيت إن أنا أشارك مع مستر إسلام النهاردة في المعرض بتاعه، وعجبتني الفكرة جدا إن هو عمل المعرض في كوم حمادة، عشان كوم حمادة مدينة صغيرة، وحبيت إن إحنا يعني الثقافة في كوم حمادة ترتقي شوية، فشاركت بجزء من أعمالي في فن الخشب، لوحة حفر وأركت، ولوحة أركت وحرق على الخشب، وحبيت الفكرة جدا. وشفت يعني اعمال الاستاذ اسلام وعجبتني جدا يعني. عجبني المعرض جدا، وعجبني رسوماتي اللي فيه، وشايفه ان فيه تطور جدا في الثقافه في كوم حماده، وشفت فنانين تانيين صغيرين كتير موهوبين، وشفت شغلهم حلو جدا، وان شاء الله اتمنى التوفيق والنجاح لمستر اسلام ولكل الفنانين الموهوبين اللي معاه. جات لي الدعوه ان انا كنت اعرف اسلام من على السوشيال ميديا، وبعد كده اتعرفت بيه تمام، فحبيت اقدم رسمتي فنان اسلام واشترك بيها في المعرض. وشغل اسلام جميل جدا لدرجه يعني نفسي اوصل ليها، هو يعتبر قدوتي تمام. وبدات ادخل في الرسم، اول حاجه بدات ارسم رسم شخصيات كرتون وحاجات من دي، وبعد كده بدات ادخل في رسم البورتريه تمام، بدات رصاص تمام، وبعد كده دخلت في رسم الفحم، بدات ارسم فحم ابيض، فحم اسود، وبدا رسم يتطور تدريجي، وكل ده بفضل ربنا، ودي يعتبر اخر لوحه لي. الف شكر اسلام على المجهود الكبير في عمل المعرض بالنسبه لكوم حماده، وتطور الموهبه بالنسبه لاهل كوم حماده، وانتشار الموهبه، حب الناس في الرسم اكتر، وكل ده الفضل يرجع لربنا ثم اهل ثم اسلام. انا اسمي فاطمه صلاح. بدات الكورس بقالي شهر. انا برسم، الموهبه دي عندي، فحبيت ان انا اطور رسمي، فرحت عند المستر اسلام طور لي رسمي شويه واتطورت فيه وبقيت كويسه فيه. بصراحه كنت خايفه ان انا ما اعديش، وكنت ما كنتش حاطه في دماغي امل، بس دلوقتي بقى عندي امل وهدف، وان شاء الله هحققه. وهو انسان ناجح مستر اسلام، ساعدني كتير في حاجات انا ما كنتش عارفه اوصلها ازاي، فوصلت له. اشتغلت ازاي في اللوحة وجالك وقت امتى؟ فهماني عملت ايه عشان توصل للمرحلة الفنية دي؟ الحمد لله يعني ده بفضل ربنا طبعا، بفضل مستر اسلام اولا واخيرا طبعا، وبعدين يعني الحمد لله ربنا يعني وفق. يعني اكتشفت الموهبة بتاعتك ان انت فنانة وبتحب الرسم؟ صغري بنحب الرسم طبعا، طول عمرك بتحب الرسم، حاجة جميلة على فكرة، انت مثل مشرف لكل الناس، اللي هو اي حد عنده طموح مفيش اي حاجة ممكن تعوقه في الدنيا، اللي هو طالما عندك طموح لازم تحققه. اتشرفت بيك كتير يا استاذ عبد، اتشرفت بيك كتير. ازيك يا استاذ؟ تحكي لي بقى، انا مش فاهم حاجة بصراحة، انت فاهم اللي هو ما عنديش الخبرة الكافية للحاجات الفن العالي ده، احنا ما كناش نعتقد ان في مركز كوم حمادة اللي هو الفنانين الكتير والحاجات الرائعة.
حاجه مشرفه لمحافظه البحيره كلها يكون عندنا عدد فنانين كبار كده. فاحكي لي ايه اخبار اللوحه دي وتفاصيلها دي عبارة عن أركة خشب وعليه حرق بالليزر. استخدمت التكنولوجيا بتاعة الليزر. بعد ما قطعت دي المفروض بوابة المسجد في القاهرة قديم طبقات. بعد ما قطعت الطبقات دي أركة استخدمت الليزر في إن أنا أعمل عليها الحرق والمنظور. بالنسبة لدي برضو اللوحة الفن ده صيني شوية مقتبسة من الفن الصيني. عملت فيها أركت برضو قطعتها أركت وعملت عليها إضافة السمك ده واستخدمت التقنية بتاعت الحفر في الحفر على السمكات والورود والأجزاء اللي في اللوحة. اكتشفت امتى ان انت عندك موهبة الفن؟ تقريبا في سن وانا في ابتدائي يعني كنت طول عمري بحب الرسم والاشغال. ولما خلصت ثانويه عامه دخلت كليه مختصه بالموضوع ده هي كليه تربيه نوعيه فنون. حبيت المجال قوي وحبيت ان انا اتطور فيه وتخصصت مشروع التخرج بتاعي خشب لان انا حابه جدا اشغال الخشب وده جزء يعني من اعمالي في الخشب. خدت وقت قد ايه في الشغل ده؟ ان شاء الله يعني حاجه اللي هي مش سهله، مش اللي هو بين يوم وليله. اعتقد مش بين يوم وليله ان احنا ممكن نخلص الشغل ده، اللي هو حاجه مش سهله او بالسهوله ان احنا نقدر نوصل لها. التابلو ده خد معايا شهرين والتابلو ده خد معايا في حدود شهر ونص كده. وانت يا استاذ اسلام يعني تعليقك على الشغل جميل جدا جدا وحاجه مشرفه بجد. انا ذهلت اصلا لما شفت الشغل ده. انا على نفسي اللي هو اول مره اقف في موقف فني زي ده. يعني احنا كنا بنروح دمنهور، بنروح اسكندريه، بنروح القاهره، فبنشوف بقى ناس فنانين وبيقولوا احنا عندنا فن والارياف ما عندهمش الكلام ده وما يقدروش يطلعوا الحاجات دي. لكن احنا النهارده ما شاء الله في عدد الفنانين دول كلهم في كوم حماده حاجه مش سهله، يعني حاجه المفروض ان احنا نفتخر بيها، حاجه ان احنا نقول ان احنا عندنا فنانين، عندنا فن بيقدروا يعملوا الشغل ده، عندنا ناس ما عندهاش يأس، عندنا ناس عندها طموح. فده حاجه جميله خالص وشرفت بحضرتك كتير جدا ومشرفه ان هي تطلع من كوم حماده المواهب دي كلها. ومتاكده ان كل واحد عنده حاجه بيتميز بيها عن التاني واحنا لو جمعناها كلنا وعملنا معرض واستمرينا في المعارض بتاعتنا هنقدر نتفرج على كل الفنون التشكيليه مش الرسم بس ولا الخشب بس، جميع طب انت تطلبي ايه من الساده المسؤولين عشان تقدري توجهي لهم رساله؟ اطلب منهم ان هم يهتموا شويه بالمجال الفني التشكيلي. الناس ما تعرفش حاجه عن الفن التشكيلي غير الرسم بس. في مواد كتير قوي في الفن التشكيلي زي الخزف والنحت والتصوير الجداري. الناس ما تعرفش اي حاجه عن الكلام ده. فكرتهم عن التربيه الفنيه ان هي رسم فقط، لكن التربيه الفنيه دي بيندرج تحتها يعني عدد لا نهائي من الفنون التشكيليه وكل يوم في ابداع وكل يوم في جديد. احنا ما بنقفش عند نقطه واحده بس، كل يوم حد بيكتشف حاجه جديده، خامه جديده، بيستخدم حاجه جديده. بطلب منهم ان هم يهتموا في الاماكن والبلاد الصغيره اللي زي كوم حماده بالمعارض وان هم يعملوا لنا اماكن مخصصه لكده علشان نطلع المواهب الموجوده عندنا. ان شااء الله باذن الله ده يحصل باذن الله. ان شاء الله اتشرفت. ايه فكره الموضوع بتاع اللوحه دي؟ المندلة مبدئيا بتطلع الطاقة السلبية اللي عند أي بني آدم، والألوان اللي فيها أحيانا بتبقى مبهجة أو محبطة أيا كان بالظبط. بس بالنسبة لي يعني بحاول أطلع أكتر ألوان تكون مبهجة على أساس إن هي تديني طاقة إيجابية أقدر أكمل بيها. يعني أقدر أفهم إن أنت اللوحة بتاعتك بتعبر عن الطاقة الموجودة في الإنسان سواء بالسلب أو بالإيجاب. تمام. اكتشفت عندك إمتى موهبة الفن؟ هو من صغري بس الواحد كان مكسل شوية يعني، بس لقى ان هي حاجة كويسة ان هو سواء بيرسم اي حاجة مندلة او خط ديواني او ايا كان بيطلع فيه طاقة كويسة، بياخد منه طاقة كويسة وفي نفس الوقت بيسيب برضو الطاقة السلبية اللي كانت عنده. استفدت انت نفسيا من موضوع الرسم؟ لا استفدت طبعا. مبدئيا حاجة كويسة ليا وبحاول اطلع حاجة تكون مبهجة للناس. شايفه ان الموضوع ده فيه طاقه ايجابيه كتير؟ لان احنا ما ينفعش نعيش من غير فن اساسا يعني، ايا كان الطريقه سواء رسم او ايا كان اي حاجه تانية، بورتريه، مندلة، رسم ديواني، خطوط عربيه، ايا كان، لان ده الاصل اساسا بتاعنا. شرفت حضرتك استاذه حاجه. ان انا نور زي استاذ اسلام صاحب المعرض بقى اليوم ده كله معمول عشانك اصلا يعني. انت ما شاء الله عليك يعني اللي هو استاذ اسلام خلف مشرف لقريه الطود مركز كوم حماده بحيره يعني.
حاجه مشرفه ان احنا نشوف الفن جدا، ان احنا نشوف اليوم الفني الجميل والبهجه والسعاده والفرح على وجوه الناس دي كلها بسببك. يعني انا ما كنتش اعتقد ان ممكن مركز سموحه ده يعمل اليوم الجميل ده، لكن انت ما شاء الله عليك اللي هو جمعت الناس وجمعت الفنانين وعملت يوم فني جميل. فعاوزين نعرف الاول انت امتى خططت اليوم الفني ده؟ هو الموضوع جه بعد المعرض الاول اللي حضرتك طبعا كنت مشرفنا فيه. حبيت ان انا اعمل حاجه احسن، حاجه جديده، وان انا اساعد حتى او ادعم الموهوبين اللي هم موجودين معايا، طلبه او غيرهم اللي شاركوا معانا بحاجه او مثلا بدايه جميله لحلم جميل، فاهمني، اللي هو الفن ومشوار كبير جدا. احنا النهارده موجودين عشان نوصل فننا للناس، عشان نوصل لمسه ابداعيه لمركز كوم حماده اللي هو اصلا ما فيش اهتمام عندنا اصلا بالفن ولا بالفنانين خالص، ولا في تقدير من المجتمع. تمام. ده بورتريه لعبد الحليم بالالوان. دي كانت رابع مره. بس ثواني، انا اعرف ان حضرتك عندك عمى الوان، فازاي بتقدر ترسم بالالوان؟ ده اختار الالوان مساعده حد تاني، يعني مثلا اخويا، الكلام ده كله. بس الالوان اصلا ان هي 3 الوان او 4 الوان بالنسبه لبشره الوش، عشان هي مش مساله صعبه، بس هي المشكله في التدريج او في لمستك انت الابداع. يعني انت وانت بترسم اللوحه حد تاني بيختار لك الالوان وانت بتنفذ التخطيط؟ ببقى معلمها قبلها، ببقى معلم اللون قبلها، كل لون. بس ده حاجه صعبه جدا يعني. حاجه بس الباقي بقى باحساسك، اللي هو تجيب الغامق وتجيب الفاتح، ده كله بقى باحساسك انت. غير الالوان دي حاجه تانية، اختيار اللون بس ده المشكله. بصوا احنا ممكن ناخد موضوع ايجابي خالص عند نقف عند الحته دي، يعني نقف عندها دقيقه واحده، اللي هو لا يأس مع الحياه. مهما كان بقى تقول لي انا مش قادر، اصلا مش عارف، لا يأس مع الحياه. مهما كانت مستحيله، مهما كانت بعيده، طالما عندك غايه وعندك طموح هتعمل. مفيش حاجه اسمها ان انا مش هقدر، ومفيش حاجه اسمها ان انا مش هعرف. يعني على الرغم من يقدر يرسم، واي حد يقدر يبدع في اي مجال، مش شرط الفن. يعني على الرغم ان انت عندك عمى الوان، على الرغم من كده ان انت طورت من نفسك اللي هو اشتغلت على نفسك كتير لحد ما وصلت اللوحات الجميله دي. والدة الاستاذ اسلام، يعني احنا عاوزين نقف شويه عند الام. يعني الام سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وصى عليها 3 مرات، وصى عليها 3 مرات لان هي كل الحياه. الام هي الكائن الوحيد اللي ربنا خلقه، اللي بيسعى على الابن دايما ان هو يكون في تقدم وفي ازدهار ويكون كويس ويكون احسن واحد، اللي هي دايما بتحب ان هو توصل لمرحله ان مفيش حد احسن من ابنها. فانا عاوز اعرف اسلام بقى فنان ازاي؟ اكيد فنان بسبب ان انت زرعت فيه موهبه الفن. ابدا اسلام لولا ان هو اساسا هو كويس وبيفهم وفهمه كويس ما كانش وصل لكده. ما هو لو ما لقاش حد يشجعه اكيد، بس لو ما لقاش حد يشجعه ما كانش وصل للمرحله دي. اسلام من هو صغير هو عنده مواهب كتيره، كان يجيب اللعبه من الغاليه ويفكها ويركبها تاني، فكنت سايباه. ما كنتش يعني ما كانش فيه زعل على اي حاجه بكسرها، على اي حاجه ببهدلها، ما فيش اي مشكله في كل ده. المهم ان هو يشبع رغبته في ان هو يكسر ويصلح تاني. رسم كان بيعمل دبابه وكان يمشيها في البانيو وكان يعمل حاجات كتير، كنت بنسيبه وننمي الموهبه دي عنده. فوجئت بيه بس بيرسم، سبته جيب اللي هو عايزه. اكتشفت امتى ان هو بيعرف يرسم؟ هو التمست امتى انه عنده موهبه؟ ما شاء الله، الله اكبر، هو عنده فن في كل حاجه. اولا ذوقه رفيع جدا في كل، حتى في الاكل نفسه ليه ذوق في الاكل، كل حاجه عنده. شجعتيه ازاي؟ والله ده ربنا اللي شجعه مش انا اللي شجعه، ربنا هو اللي وقف جنبه، ربنا اللي علمه. اكيد بس اكيد كان ليكي دور كبير خالص في الموضوع ده. والله ابدا، ربنا اللي علمه وربنا اللي هو اخذ باله منه، وربنا هو اللي اداله كل علمه الحلو الجميل ده من عند الله. ربنا يخليكي يا طنط ان شاء الله، وتفرح بيه ودايما يكون في تقدم وازدهار اكتر من كده ان شاء الله. لوحات بيت اللوحات بتاعت الاستاذ اسلام لعب الرصاص، وزي ما بقول لك الفنانين دايما بيقولوا ان الفحم ادق من الرصاص في التفاصيل وفي الشغل. احنا بقى كسرنا القاعده دي خالص، يعني حبينا ان احنا نطلع شغل ادق بالرصاص. الرصاص اللي هو اصعب اصلا من الفحم ومن خامات تانية كتير. ده بورتريه لهند رستم، فنانه كبيره. طبعا ما فيش اجمل منها كانت في السينما. النعومه بقى في استخدام القلم، والنعومه في استخدام الاقلام والتسييح الرصاص وكل الكلام ده بقى اللي بيقف هنا الابداع عند الفنان. تمام. وده برضو بورتريه لمارلين مونرو. تمام. البورتريه ده استخدمته تقريبا 8 ساعات متواصله، وخلص على خير الحمد لله. حضرتك زي ما انت شايف التفاصيل والكلام ده كله مع محمد صلاح.
الاسطوره المصريه الكرويه اللي مصر، يعني انا مش عايز اقول مش هتجيب زيه او ما جابتش زيه، بس هو شخصيه دي اقل حاجه ممكن تقدمها له. شخصيه متواضعه وجميله وبنت بلد وبعيد ان هو فرحنا كلنا، بس الشخصيه جميله جدا، متواضعه جدا، بيحب الخير لكل الناس، ما بيتكبرش على حد. شخصيه. فكرت امتى ترسمها؟ انا رسمت يوم ما جاب الجول، بس انا عدت رسمها تاني عشان كابتن مجدي عبد الغني من سنه 96 وهو ذليلنا، اللي هو ما فيش، اللي هو جه بقى محمد صلاح كسر القاعده وكسر الروتين بتاع كابتن مجدي، ما قدرش يتكلم بقى كابتن مجدي السنه دي. اللوحه بتاعت ده حصان نظره امل، او زي ما تقول الشروق الصبح، فاهمني؟ كأن اللوحه بتتكلم عن الصبح، الجمال، البدايه، فاهمني؟ اخترت طبعا الحصان لان الخيل المذكور في القران كان النبي عليه الصلاه والسلام كان بيفضل ركوب الخيل، كان بيحب الخيل. والخيل والبغال والحمير اللي تركبوها وزينه. وزينه. تمام. هنا بقى نقف عند الفنانه نور زيدان. نور، ازيك فنان؟ ازي حضرتك؟ عامله ايه؟ شرفتنا كتير. ازي حضرتك؟ خشب استخدمت فيها الوان اللاكيه على الخشب. هي بصراحه كانت حاله وجدانيه، طلعت فيها احساس في الوقت دوت بسواد بقى وبحر وجو ضلمه بس. جات لك ازاي الفكره؟ يعني كنت زهقانه. الفكره بتاعت اللوحه نفسها هي كانت حاله وجدانيه كده عندي، حسيت بيها ورسمت بيها. ما هو الفن احساس، مش هنقدر نلغي الفن احساس، يعني اي فنان بيرسم لوحه بتكون متعبر عن الحاله اللي هو كان موجود فيها وقت. هي وقت ما جت ميعادها بالمعرض بكله جت كده. ان شاء الله عليك، اتشرفت بيك كتير يا فنان. الله حضرتك، الله يخليك. يعني اللي هو مش عارف نقول ايه، بس اتفضل. عرفيني فكره اللوحه دي، لان انا بصراحه وقفت قدامها مش فاهم، طب ده انسان، طب ده كلمات معينه، طب ده ايه اللي هو عاوز اعرف ايه اللوحه دي بتعبر عن ايه؟ بس هي بتعبر عن حاجات كتير. مبدئيا احنا لازم نحافظ على الخط الديواني لانه هو خط عربي اصيل، ما ينفعش ان احنا نسيبه مهما كانت التكنولوجي تحديثها او مهما كانت. لازم برضه حضاره لازم تبقى موجوده معانا ومستمره ونعملها بصنع ايدينا احنا. البورتريه بقى عن بنوته حره مبدئيا من غير عينين، لان عينيها اساسا تفكيرها خيالها من جواها لازم تطلعه، ولازم تبقى حره ومنطلقه وتقدر تحقق اي حاجه هي بتتمناها. ما ينفعش يبقى قدامها قيود ولا اي حاجه تمنعها ان هي تكمل مستقبلها او اي حاجه. جات لك فكره عمل اللوحه دي امتى؟ لان انا جات لي الفكره لما قلت ان ما ينفعش ان تبقى بنت مقيده وعادات تتكلم عن حريه. عشان هي تبقى مقيده بالمجتمع اللي حواليها، لازم تكون حره علشان تقدر تنطلق وتعمل اللي هي تتمناه، بس بحدود برضه يعني. طب انت من وجهه نظرك الفنيه، الحريه بالنسبه للبنت بتكون في ايه؟ بتكمل في ايه الحريه بالنسبه للبنت؟ هي بتاخد حقوقها اللي هي المفروض تاخدها، يعني تقدر تدرس دراسه معينه، ما تقدرش ان هي مثلا ما تبقاش مقيده ان انت بنت وما ينفعش تدرسي او تخرجي او الكلام ده كله، بمنطلق ان انا لازم اطلع الطاقه اللي جوايا وافرغها للعالم كله. هي الطاقه الايجابيه ما شاء الله عليك، يعني وش كله مليان طاقه ايجابيه ان شاء الله. اخبار شويه اللوحات. طبعا المعرض بيتكلم عن جمال الطبيعه والفضل الالهي. احنا بقى باصين للطبيعه بشكل تاني خالص، اللي هو ما وراء الطبيعه، اللي هو الحاجات اللي احنا ما بنشعرش بيها، زي يعني ربنا قال ويخلق ما لا تعلمون، يعني في حاجات وفي كائنات احنا لسه ما اكتشفناش ما نعرفهاش، بعيد بقى كل البعد عن البشر وبعيد عن المناطق الساكنه والناس دي كلها. تعال نبص كده للابداع ده. طبعا ده خيال، كل ده خيال، بس ان القمر ينزل على الارض وتبان النجوم ساطعه تعكس الضوء بتاعها على البحر بجمال بشكل ساحر، حاجه جميله جدا. انا تخيلت الموضوع وطبقته برسم او ممكن كرتوني شويه كروكي شويه، بس هو حاجه كده زي فن تسيح الوان، نوع من انواع الفن التشكيلي. تمام. فكرت في اللوحه دي ازاي؟ كانت الطاقه بتاعتك وقتها ايجابيه ولا سلبيه؟ كانت ايجابيه جدا جدا. ان انا تخيلت ان انا ابقى موجود في مكان زي ده، في المركب ومدد وزي ما حضرتك شايف اصلا الموضوع يستاهل انك تحبه وتكون موجود في المكان ده. بس المفروض تاخدنا مدد معاك بقى، مش انت اللي تمدد لوحدك يعني. نورني يا حبيب قلبي.
الفنان بتاعنا محمد زعزوع. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. انت اللي رسم الصوره دي؟ ما شاء الله عليك. انت عندك كام سنه الاول؟ عندي 17 سنه. بترسم بقالك قد ايه؟ داخل في 10 شهور. 10 شهور. 10 شهور. الموهبه ما شاء الله عليك اللي هي مزروعه في قلبك من جوه، اللي هو مش حاجه مصطنعه، حاجه داخليه عندك جوه. من صغري اللوحه ديت استخدمت فيها فحم نباتي في تظليل، واستخدمت في الشعر قلم فحم سوفت. تمام. والشخصيه ديت لواحده بتاعت موديلز اجنبيه اسمها بولينا. الرسمه بتعبر عن الهدوء والصمت. ليه عجبتك الصوره دي عشان ترسم؟ فيها تفاصيل كتير، ان انت الواحد يقدر يطلع فيه كل اللي جواه. تمام. حابب الواحد في الرسم، بحب الشغل، بحب ايه اطلع فيه التفاصيل باباك ومامتك كان انطباعهم ايه لما لقوا ان في فن وفي موهبه جديده؟ كان انطباعهم شجعوني على كده، لدرجه ان هو اي حاجه عايزها بجيبها، يعني ادوات رسم اي حاجه بجيبها. هل الرسم بيأثر على مجالك الدراسي؟ لا، بس برسم ايه في كل فتره كده عشان ايه الموهبه ما تطير. يعني الرسمه دي ترسمها بعد اخر رسمه حوالي شهرين، والرسمه اللي قبليها 3 شهور، يعني فترات كده ايه مش باستمرار. فتره اجازه كنت برسم فيها. شايف ان ممكن الرسم بعد كده يبقى له مستقبل افضل من المستقبل اللي احنا شايفينه حاليا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ اسلام، اللوحه دي انا عرضتها، اللي هي الصوره دي طبيعه صامته، عرضتها في المعرض اللي فات، لكن هي عجباني جدا، تستاهل اعرضها في 100 معرض كمان. فكرت في الرسمه دي ازاي؟ ديت الطبيعه الصامته دي عشق بالنسبه لي، بتدخل في تفاصيل التفاصيل بعيد عن البورتريه. البورتريه حاجه تانية، انما ده بيبقى فيه دقه اكتر، وقت اكبر، فاهمني، حاجات اكتر. على فكره دي برضو حاجه. اسلام فنان ذواق، انسان ذواق، مش شرط ان الواحد يكون عنده عمى الوان عشان يعرف يرسم. ما هو احنا بنقول هنا الانسان بيرسم باحساسه. هناك فرق بين اللي بيلون، انت فاهم، وبلون كده وبيطلع رسم، بس الرسم كله احساس، فاهم؟ عشان كده الرسم تطلع معاه ايه 100 100. عمى الوان ما عندوش عمى الوان، ده عنده احساس عالي. اكيد. ايوه. هو بس القصه ان هو لا يأس مع الحياه، اللي هو ما فيش اعاقات. لا، فنان عنده حس وعنده احساس جميل جدا. أيوة، وعنده حاجات جميله ملهاش حل. الله يخلي لك يا فندم، ان شاء الله تشوفيه دايما في تقدم وازدهار. اللوحه دي انا حابب اتكلم عليها، لوحه زي ما تقول كده الحرمان من، يعني انا مثلا دلوقتي انا باصص لشخص ان هو عنده حاجه، وهو باصص لي ان انا عندي حاجه، وانا لا عندي ولا هو عنده، بس ان احنا الظاهره بتكذب، فاهمني. دي ست قاعده مع ابنها، المفروض ان هي اصلا ملهاش بيت، ملهاش مكان، وقاعده وحزينه، ملهاش زوج بمعنى اصح. البنت دي ملهاش اب ولا ام، وهي زي ما تقول طفله شارع ماشيه، بتبص ان هي ده عنده ام وبتحسده على امه اللي هي شايلاه، وهي بتقول ان هي عندها اهل، فاهمني، وقاعده زهقانه. فالاثنين في تناقض. اللي هو لو علمتم ما في الغيب لامنتم بالواقع، اذا عرف السبب بطل العجب. يعني هي الام قاعده حزينه عشان ملهاش مكان، والبنت حزينه عشان ملهاش ام، فالاثنين في حاله حزن. ايوه تمام. دي بقى جميله دي واقعيه، ان انا حابب ان انا ادخل في التصوير، فن التصوير اللي هو بيكون خاماته زيت او اي خامات من خامات الالوان او خامات الرصاص، بس بيطلع الشغل اللي هو الواقعي. زي ما حضرتك شايف دي بقى ايه، ده شاطئ البحر. حبيت ان انا استخدم الالوان اللي هي الميه اللي هي اكريليك. زي ما انت شايف بقى، انا مش عارف اقول ايه. ما شاء الله عليك بصراحه. السماء والعكس على البحر، وزي ما انت شايف التفاصيل. تمام. دي حاجه تصميم زي طابلو. بالنسبه للطاووس اللي هو يعتبر من اجمل الطيور على وجه الكوكب، انواع كتيره جدا باشكال معينه وجمال متعدد جدا. اخترت الالوان دي اللي هو اللون الفضي، ما بين الفضي والازرق والذهبي. الالوان دي اللي هي الزاهيه، عشان تعبر عن فرحه، تعبر عن جمال، اناقه. ليه اخترت الرسمه دي بالذات؟ زي ما قلت لك ان هو تصميم لحاجه جميله، اللي هو مثلا الطاووس اخترت ان هو كملك الطيور، او مثلا زي ما تقول ان انا بعبر عن الطيور، او هو متحدث الرسم بتاعه في المعرض النهارده.
اللوحه دي احكي لي عنها. اولا ليه اخترت اللوحه ومين هو صاحب اللوحه؟ عرفيني. كان ورسمه بالوان خشب، حبيت ان انا ارسم يعني بالوان خشب وكده. ودي برضو دي فحم. اللوحه بتاعت الفنان العالمي شاروخان طبعا، يعني ليه اخترتيه هو بالذات مع ان في فنانين كتير على الساحه؟ عشان هو اكتر واحد مشهور في الهند، حبيت ان انا ارسمه كده يعني. خدتي فيها وقت قد ايه؟ خدت يومين. يومين ترسمي فيها يومين، قاعده منكفته كده عليها بقى شاي بقى ومنبهات وكده عشان تخلصي بالظبط. طلعت التصميم بتاعها من جواكي ولا هو كنت بتطبقي القواعد الطبيعيه للرسم؟ لا من جوايا. كانت الطاقه ساعتها ايجابيه ولا سلبيه؟ لا ايجابيه. اكيد ايجابيه، لو كانتش ايجابيه ما كانتش طلعت الرسمه الجميله دي. اللوحه الثانيه فؤاد المهندس، ملك الضحكه في مصر، بألوان ده بالفحم. تمام. فحم مش ألوان، فحم مش ألوان دي. اخترت امتى الفنان فؤاد المهندس وليه اخترتيه دونا عن باقي الممثلين المصريين على الرغم ان في ممثلين كتير قوي مشهورين على الساحه في مصر؟ أنا بحبه جدا فؤاد المهندس. فنان كبير طبعا، محدش يقدر يتكلم في حاجه زي دي. بالظبط كده. خدت في وقت قد ايه الفنان فؤاد المهندس؟ هو أنا ما بغيبش في الرسم، هو يومين 3 بالكتير خالص. في باباكي ومامتك اكيد يعني شجعوكي ولا قالوا لك لا وما ينفعش المذاكره وانا صغيره وانا برسم وهم على طول ورايا ومشجعني. احنا شايفين ان كل الفنانين ما اي قصه عظيمه للنجاح وراها اب وام، مش شايفين اي. كام سنه؟ 16 سنه. ان شاء الله. سنه كام؟ تانية سنه. ادب ولا علم؟ لا فن قسم صرف. احكي لي عن اللوحه اللي انت رسمتيها دي، بتعبر عن ايه واخترتيها ازاي؟ تعبر عن الطبيعة الصامتة. أنا بحب الحاجات أرسمها، بحب أرسم الطبيعة الصامتة. رسمها بالرصاص. أخدت فيها وقت 3 أيام. في الأول هي كانت بايظة بس الحمد لله عدلتها دلوقتي. بقالك قد ايه بترسمي؟ أنا موهبة عندي من سوري بس جيت عند مستر إسلام فاتطورت في الرسم كده. مستر إسلام كان ليه بقى ما شاء الله اللي هو هدف كبير ان هو يخلي في ناس تانية تطلع بتحب الفن او في حد عنده لمسه فنيه فهو عاوز يشجعه على اللمسه الفنيه دي. باباك ومامتك كانوا يقدروا في الموضوع؟ بابايا كان بيشجعني ومامتي كانت بتشجعني بس في نفس الوقت كانت عاوزاني اذاكر. المذاكره اهم، هو كل الامهات المصريات كده، المذاكره اهم. بتشجعني في الرسومات. لما بتلاقي عندك فراغ فما فيش مانع انها ساعه المذاكره لا سيبك بقى من اي حاجه تانية، خلينا في المذاكره. أيوة. اللي هو الحاجه الاهم. ايوه. اتشرفت بيك كتير يا استاذ، اتشرفت بيك كتير. ده تابلو، حاجه تصميمي. انا برسم دايما طبعا فوتوغرافر زي ما حضرتك عارف، عشان اخد تبع حقوق النشر ليا انا بس. تداخل الالوان في الخلفيه، هنا الاسود فوق في تدرج بتاع الابيض ده عامل زي اضاءه او نور جاي من ورا بحيث ان هو ساعه شقه الصبح، فاهمني؟ في حاجات برضو تابلوهات تانية وبأشكال تانية وعن الطبيعة برضو. ان شاء الله عليك تعرف حاجات كتير عن الفن يا استاذ اسلام. الحمد لله وبفضل ربنا طبعا وبفضل ان انا حابب اعمل حاجة تشجيع الناس ليا، حابب يبقى عندي حاجات اكتر وادخل في مجال الفن بتوسع اكتر. عاوز اسالك سؤال، انت ازاي طورت من نفسك؟ يعني هل مثلا انت اكتشفت الموهبه عندك وانت صغير فروحت لحد تاخد كورس عشان تبقى افضل، ولا هل اشتغلت انت على نفسك، قريت كتب، دخلت على اليوتيوب شفت فيديوهات، طورت من نفسك ازاي؟ طبعا الحاج محمد مفيش كلام. ايوه اكيد. هي البدايه كانت انا تقريبا برسم بقالي سنه و6 شهور. البدايه كانت حاجات بسيطه جدا، ما كانش فيه تشجيع خالص، بس حبيت ان انا يبقى عندي هدف بعيد عن الكليه بتاعتي اللي انا بدرس فيها او بعيد عن اي مجال انا فيه. حبيت ان اعمل حاجه جديده، حلم وكيان ابنيه اكبر بيه، يبقى حلم كبير. بدات بقى بحاجات بسيطه، بدات اعلم نفسي، بقيت اقعد على الشغل اكتر واكتشف حاجات جديده في الفن في الرسم. ما حاولش ان انا اخد كورسات. مين مثلك الاعلى في الفن؟
مش عارف، هو مش السؤال يعني مش عارف اقول لك ايه. يعني مفيش حد يعني مش كده، اللي هو ممكن اخد من مثلا زي واحد زي بيكاسو، اخد منه لمسته الابداعيه في التفاصيل. بيكاسو ما شاء الله في التفاصيل العميقه، اللي هو عندك دافنشي في عمقه واحساسه في الشغل بتاعه، في اللوحات بتاعته. كل واحد مش واحد معين، يعني في مثل عادة. تمام. زي ما حضرتك بقى شفت، انا دلوقتي المستوى زاد وهيزيد ان شاء الله، وهيبقى فيه حاجات اكتر، واستنونا في معارض جديده، مش معرض واحد ان شاء الله، هيبقى فيه في كل لا بس احنا في حاجه لازم نقف عندها. والد حضرتك حاج محمد يعني بنساله على الموهبه، فبقول موهبه وراثه. احنا عاوزين نعرف ايه قصه موهبه وراثه دي. لا وراثه صحيح. انا نفتكر في يوم من الايام وانا طالب في الاعداديه جبت 20 من 20 في الرسم واحتفلوا بيا. بس طبعا احنا على ايامنا ما كانش فيه تشجيع فني، لا نت ولا فيسبوك ولا حد كان بيهتم. السوشيال ميديا وسائل التواصل ما كانش فيه الكلام ده. اكتشفت امتى ان ابنك فنان؟ والله يعني من حوالي 5-6 سنين. يعني لقيته كده مهتم وبيرسم. شجعته ازاي يعني؟ شجعته ازاي؟ يعني احنا نعرف ان الابهات والامهات المصريين كلهم ساعه ما بيشوفوا ابنهم في موهبه هتضيع على المجال التعليمي والدراسي، لا بلاش الموهبه دي وخلينا في الدراسه. كل حضرتك انا معايا 6 اولاد وداخل على الجد، بس انا راجل ديمقراطي. كل واحد بيعمل بنات او صبيان بيعمل اللي هو يعني. احمد عندي موهبه كرويه، راجل حكم كوره وراجل مدرب كاراتيه واخد تربيه رياضيه وحصل على ماجستير. ان شاء الله. ده اولادك بقى كلهم فنانين مش اسلام لوحده؟ لا كلهم، كل واحد عنده موهبه معينه في حاجه. يعني اولادي الحمد لله بنكتشف. حتى بود الصغير لعيب كوره حريف، يعني انا متوقع له ان هو هيبقى في نادي كبير، يا الاهلي يا الزمالك ان شاء الله يا حاج محمد. انت ان شاء الله حضرتك يعني المثل يحتذى به في الاباء المصريين، اللي هو بشجع ابني على الموهبه اللي هو عاوزها، اخليه ناجح في المجال اللي هو فيه، فيبقى في تفوق، في ازدهار، في اسم كبير. مش لازم اللي هو بقى الحاجه الروتينيه والطبيعيه، دكتور، مدرس، موظف حكومي، مش عارف ايه. في حاجات تانية، في فن وفي رسم وفي عند كل حد لازم يختار الطريق اللي يسلك. وهو ده اللي احنا بنتمناه يكون عند جميع الابهات والامهات المصريه. وان شاء الله نشوف حضرتك تاني ونشوف الاستاذ اسلام في مؤتمرات اكبر. نقول حضرتك كلمه ونقول لاسلام كلمه. يعني انا فوجئت بالوضع دي حاليا يعني. فانا عايز نقول له اللي كانوا تلاميذني فكرونا عجزني، اللي تحت بقى فوق، بس برضه قولوا له فوق. ما احنا عاوزين نفهم بقى المثل ده ايه مقصوده بقى وموجه لمين بالظبط. ما احنا لازم نفهم الاول. الاسلام ايه مقصوده بقى، مردود على الاستاذ اسلام ايه؟ لا هتبقى بيني وبين ان شاء الله. ان شاء الله يا حاج محمد. طبعا احنا كنا في معرض فني النهارده مع الاستاذ اسلام خلف، شفنا كتير من اللوحات، شفنا الناس مبسوطه، شفنا الناس يعني في حاله فنيه يحتذى بيها. مركز كوم حماده، محافظه البحيره، النهارده في يوم فني جميل. استاذ اسلام جاب الناس اللي هم عندهم لمسات فنيه، بدا يعمل معرض، وان شاء الله نشوف معرض تاني وتالت ورابع وخامس. وان شاء الله بنناشد الساده المسؤولين وزاره الثقافه عندنا في محافظه البحيره انهم ياخدوا خطوه ايجابيه ناحيه الفنانين المبتدئين دول، لانهم ان شاء الله هيمثلوا مصر في يوم من الايام باذن الله. استاذ عادل. ايوه عادل بيه، ازي حضرتك يا فندم؟ اخبار سيادتك ايه؟ ازي حضرتك؟ ايوه وسهلا. يعني كل واحده ان شاء الله. هو مبدئيا احنا عاوزين نفتح اليوم الجميل ده بسم الله الرحمن الرحيم. الاول سعادل، يعني مش عارف اقول لحضرتك ايه لما شفت الرسمه الجميله دي للفنان عبير مفرح. يعني ممكن حضرتك بقى تقدر توجه لها كلمه؟ بقول لها طبعا انت فنانه كبيره، وانت بتقبلي التحدي، وكلك مشاعر وكلك احاسيس، وعايشه الطبيعه وعايشه المراحل كلها، يعني بدايه النيل والخضره والشباب
والشيخوخة، ودي رمز لمصر بحالها. الراجل الكبير ده اللي جباه عريضة، اللي شغال وتعبان، هو ده الفلاح المصري، وهو ده جدنا محمد علي. الأصالة كلها، الأصالة المصرية. وأنا بحييكي على الانطباع الجميل ده بصراحة بجد. شكرا، ربنا يوفقك. ده الفن بتاع الاستاذ اريج اللي هو نحت الخشب والليزر. تمام. اشرح بقى بسم الله الرحمن الرحيم. ده شغل اركيد بس ليزر مش يدوي. التفريغ بيبقى يدوي، يعني بتحط اللوح على الازاز على الجهاز وبيبتدي التفريغ بالليزر. الرسمه بقى احنا بنبقى عاملين زي اسطمبه او شغل هو بيشتغل عليه. دي الفنانه اريج حسن، خريجه تربيه نوعيه. كل التصاميم دي بايديها، التصاميم والشغل والتفريغ كل حاجه كانت بايديها. شغلها جميل جدا. وراي حضرتك في الشغل معبر، حاجه جميله جدا جدا. طابلوه 10/10. وطبعا رغم ان يعني المكان ضيق وبتاع، لان اديته المساحه كلها كأنك انت داخل مسافه طويله، مديك البعد في التصوير، وده شيء جميل جدا جدا. مدي منسقه ومديها المراحل بتاعه التوزيع بتاعتها، تحس ان انت فعلا مدي مساحه كبيره ومسافه كبيره. لو انت تعتبر زي صوره طبيعيه مجمله، رغم انها موجوده معموله على ماده خشبيه وبتاع بسيطه، بس معبره جدا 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 جدا. شكرا باشا، شكرا باشا. دي لوحات فنيه برضه حاجه ما شاء الله يعني. رجل موسى ما شاء الله شغل فنانين بلدي. الفنانه نور زيدان من ابنائي والطلبه بتوعي. ده الشغل بتاعها اللي هو ده. دي حاجه زي جالاكسي بتبقى، او فن الجرافيتي بيبقى 3 الوان او لونين بنعمل بيهم شكل بسيط. المعرض ده طبعا زي ما حضرتك عارف اسمه ابيض واسود، ان احنا من البساطه ومن من الحاجه القليله بتعمل ما تستطيع تعمل كل ابداع. تمام. ده بقى شغل يا فندم عبد الحليم. بالالوان. السيده دي مارلين. دي كانت ملكه جمال في الثمانينات. ده طبعا حبيبنا كلنا صلاح. كان لازم يترسم، وكان لازم يتعمل له حاجه كمان اكبر من كده. دي اقل حاجه تتقدم له طبعا. انت ايه راي حضرتك في جميله ومعبره الشكل، يعني هي بالظبط صوره كانها صوره طبيعيه، هي صوره معبره. وده انا بعتبر محمد صلاح هو باسم الفرحه على وجوه لا باسم الفرحه على باسم الفرحه المصريين كلك ان شاء الله. وكان سبب رئيسي دخول مصر كأس العالم ان شاء الله باذن الله باذن الله. اتفضل يا باشا. دي برضو احد تصاميمي، اللي هو حاجه طابلو بالنسبه للطبيعه الساحره، اللي هو ما وراء الطبيعه. احساسك اللي بيوصل للحاجات اللي هي مجهوله، او ان احنا اصلا بنتغاضى عنها. احنا مش عارفين ايه اللي موجود بعد الطبيعه، او في حتت اماكن بعيده جدا عن عيوننا. في حاجات بتحصل، وفي طبيعه جميله ساحره. انا حاولت اتخيلها، وحاولت ان انا اعبر عنها برسمه بسيطه. ده بورتريه محمد زعزوع، كوم حماده، 17 سنه. بقاله تقريبا سنه بيرسم، وده شغله بالفحم. حب يحط لمسه في البورتريه، اشتغل فيه زي ما حضرتك شايف. عايزين راي حضرتك في البورتريه. صوره طبيعيه جدا جدا جدا، وفيها شغل عالي. فيها شغل عالي يعني، وخاصه انه بيستخدم الفحم. شغل مع الشعر ده، مع وضعة الصباع على الغدا ديت، الرسمة ديت بصراحة عالية عالية عالية، صورة عالية معبرة. وما حدث في التصوير في العمل إلا إنه معبر يعني، وليه مستقبل كبير. ماشي يا باشا. دي حاجة برضو من شغلي. ده اللي هو الحرمان بين الناس، اللي هو الشخص اللي هو بيبقى شايف، يعني زي ما بقول لك الكحكه في ايد اليتيم عجبك. عند حضرتك هنا الست دي قاعده مع الطفل بتاعها، وهي ملهاش بيت. البنت معديه عليها، شايفه الست اللي هو الطفل اللي قاعد ومعاه ام، وهي ما عندهاش ام وملهاش بيت. فدي فهم ودي فهم تاني خالص. الاثنين باصين لبعض، دي فاكراها قاعده ده بيتها، ودي فاكراها ماشيه. دي حاجه طبيعه صامته بالرصاص. خدت مني 8 ساعات متواصله.
حابب اللي هو الشغل التصويري. التصويري بالنسبه للصوره مثلا فوتوغرافر بتحاول تجيبها توصل للواقعيه بالقلم الرصاصي. فاهم حضرتك؟ بالنسبه بالنسبه لكل ده بقلم سنون او قلم رصاص معين عشان اطلع التفاصيل. ايه رايك حضرتك في التابلو ده؟ لا بصراحه يعني ايوه التابلو الساعه والنضاره والكاميرا يعني صوره طبيعيه خالص، عشان بس هتاخد منك وقت كتير لان فيها تدخلات كتيره، فيها تفاصيل كتيره. حتى النضاره دي ان انت عاكس كمان فيها، ان هي قدام منها شيء وهي زي مرايه كده عاكسه فيها داخلها يعني. والساعه والكاميرا الزوم بتاعها عامل شغل طبيعه يعني. والله هي الطبيعه واحد، ممكن تعلى من الطبيعه كمان حقيقي يعني. والله دي حاجه منظر طبيعي لشط البحر. استخدمت فيه الوان ميه، حاولت اجسد شكل البحر واوصل واقعيه فيه. استخدمت على الرتوش اللي هي فوق بتاعه الامواج اللي هي الرغاوي بتاعته اللون الفضي عشان تبرز وتبان جمالها. اللي هي دايما بنقول على البترول بنقول عليه الذهب الاسود، بنقول على الغله الذهب الاصفر، ده مثلا ممكن نقول عليه الذهب الابيض. فاهمنا حضرتك؟ تمام. في هنا كنت طالب السنه. طيب اعمل ايه؟ يعني انا هجمعها الاسلام واعمل لك كده يعني حاجه. سعد، ازي حضرتك يا فندم؟ ازي حضرتك؟ اخبار حضرتك ايه؟ استاذ عادل فتحي عباسي، رئيس مجلس مدينه مركز كوم حماده، من شرفنا بحضرتك كده يا فندم. ازي حضرتك؟ اخبار سيادتك ايه؟ اولا احنا حابين نعرف انطباعك عن اليوم الفني الجميل للفنان اسلام خالد. والله انا تلقيت دعوه من الاستاذ الشاب الطموح اسلام خلف من قريه تود مركز كوم حماده بحيره، بان هو هيعمل هنا افتتاح يوم الجمعه الساعه 5. انا قبل كده كان عندي فكره يعني بالشغل بالنسبه للرسومات والطبلوهات والشباب، كنا افتتحناها قبل كده في النادي الرياضي بخربتها. فلما جيت النهارده فانا انبسطت جدا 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 باستكمال الاعمال السابقه. فانا كل اسم من وضع اسمه على روبورتاج او صوره او وحي من ناحيه خياله او تصميمه انا بشجعه وبقول المستقبل لك ان شاء الله، وانت بتعبر عما في داخل الوطن. انا ممكن ما اقدرش اعبر بالكلام، لكن في واحد بيعبر بقلمه وبريشته كفنان، وديت وسيله جميله. وحتى بتستخدمها الصحافه لما بتحب للتعبير في الرسومات الكاريكاتيريه، في اي رسم تاني من خياله كده. الرسم مش منظر صوره بس، لا، صوره هي داخلها شيء ما يفهمهاش الا كل واحد عنده احساس وعنده مشاعر فني ويدرك هذا الشيء، او البعد والجمال والخيال بيدي صوره كليه جميله يعني. حضرتك شايف ان في فنانين في مركز كوم حماده؟ انا شايف في فنانين في مركز كوم حماده، وخاصه من الشباب من سن يمكن من سنه 6 ابتدائي لحد الجامعه. المركز ممكن يقدم لهم ايه عشان يدعم موهبتهم الفنيه؟ المركز من خلال التربيه والتعليم، من خلال التضامن الاجتماعي، من خلال الشباب والرياضه، وعلى راسهم الوحده المحليه لمركز مدينه كوم حماده وبيت ثقافه كوم حماده، بيت نشط جدا جدا جدا. في خلال هذا العام عملنا شغل كتير فيه، وعندها اللي ماسكه المركز الشباب المهندسه منار الخولي، دي خاصيه فنون جميله. كان نفسي انها تكون معانا، وهي عموما من جار المكان ده. انت لو دعيتها كانت جات وكانت هتعمل معاك شغل تمام وتعمل معاك تنسيق على اعلى مستوى. احنا عايزين نعرض هذا الشيء، يبقى بدل ما يبقى شيء محلي يبقى على مستوى المحافظه، ممكن يبقى على مستوى الدولي والجمهوريه، ونشارك بيه. انا بشوف ناس بتيجي بطيارات من دول عشان نشوف لوحه، بشوف اقرا في الجرايد كل يوم والتاني في لوحه مش عارف بتاعت ايه يا فندم. ده في ده في لوحات اللي هي بتنباع بملايين الدولارات، يعني لوحات بتقدر بملايين الدولارات، يعني ثروه قوميه. في الجريده في لوحه مش عارف لفنان ايه كده ب 450,000 دولار متباعه في مزاد في كذا كذا كذا. صدقني لو هم شافوا الكلام ده والشغل ده عرضوه هيبقى ده سوق طبيعي يعني. بيت ثقافه في كوم حماده ممكن يقدم لهم ايه؟ على الاقل خلاص ممكن من خلاله كناحيه تقنينيه للموضوع ده، ممكن يدخلوا مسابقات، يدخلوا معارض، يبقى دينا يعني قناه شرعيه يشتغل من خلالها. هو جاي دلوقتي منه لنفسه كده وجاي بيعمل الشيء ده، يعني جاي هو كده جاي ويأجر المكان ده على حسابه. لا، بعد كده مش هيأجر المكان ده على حسابه،
هيتجمع شغله، هيعملوا بعرض كويس، هيفهرسوا، هيتجمع من خلال بيت الثقافه. ده احنا كده بناخد وعد من حضرتك ان بعد كده ان شاء الله اي الفنون اي مجال فني في المركز حضرتك هتتكفل بيه. طبيعتي ما بديش وعود. انا هو قال لي النهارده انا كنت هجي له الساعه 4 روحت لا قلت هاجي وهجي تاني وجيت تاني. نمرته ما كانتش معايا، اتصلت بالطود دي كلموه وجيت تاني. لكن هو المفروض هو بقى كان يعني يديه شغل اعلى من كده بالنسبه للدعوات وبتاع، كان يجيب الثقافه معانا. فلو قال لي كنت جبت المهندسه منار كانت جات هنا، كنا خدنا منها صور للحياه ديت، كنا خدناها قدمناها وكانت كنت ممكن معالي السيده الوزيره مهندسه ناديه عبده محافظه البحيره بيشجع الشباب ويشجع اي شيء انت بتنمي موهبه. يعني خلي بالك الموهبه ممكن تبقى محتاجه شويه حياه فنيه، ممكن محتاجه شويه دراسه. الحياه دي ممكن هي من وحي الخيال كده، بس لو دخل فيها الناحيه العلميه وناحيه الدراسه هتعلى خالص، هتعلى. يعني حضرتك شايف ان بيت الثقافه في كوم حماده قايم بدور على اكمل وجه؟ حاليا لان بس هو في اتجاه واحد، كل شغل اتجاه واحد، لكن احنا عايزين نغير الاتجاه من اتجاه لواحد اكثر من اتجاه. يعني الاتجاه دلوقتي تكريم كذا، تكريم مصر الشهداء، تكريم كذا، تكريم كذا، تكريم كذا. انا كنت عامل في مجلس المدينه هنا امسيه شاعريه، الشاعره من كوم حماده هبل في يعني شاعره الامارات، دعيتها هنا، عملت لها حفله على اعلى مستوى هنا، جبت اعضاء مجلس الشعب وجبت نزلت المطبوعات بتاعتها، نزلتها وادتنا منها نسخه بتسابق دلوقتي على مستوى العالم، وهي بنت كوم حماده. حضرتك يا فندم ان شاء الله ليك نظره مستقبليه خاصه او مشروع مستقبلي خاص بالنسبه للفن في كوم حماده؟ ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله. شرفنا بحضرتك كتير يا عادل بيه، وان شاء الله نشوف حضرتك. الموضوع ده كان مشهور في الفتره السابقه، خلي بالك. تمام. كانت العمليه ميته خالص. خلي بالك بالعكس الفن ده هو اللي بيخرج كل اللي عندك، كل الطاقه اللي عندك، سواء ايجابيه او سلبيه الفنان بيقدر يعبر عنها. بيقدر يعبر عنها، سواء بالشعر، سواء بالكلمه، سواء بالرسم، سواء بالنحت، سواء بالتمثال، سواء بالمشاركه حتى مع زمايله. كل ده فن بيتعلم بقى من يعني انواع واشكال التجريد والمش عارف اللي هي والتكميل والتشكيلي وجميع انواع واقسام الحياه ديت. اساسا مش طابلوه بس، اللي فيه حاجات كتيره. في صوره كده تدخل تحس انها صوره، بس هو من داخلها كفنان حاسسها وحاببها، حابب الشيء ده. شرفنا بحضرتك كتير استاذ عادل العباسي. ودعمه بكل ما املك من امكانيات، واجيبه واحطك على خريطه العمل التنفيذي، ويكون لك دور كبير ان شاء الله. وانا بحييك بجد والله، لان انت مثل كويس. نتمنى كل القيادات في البلد ان شاء الله عندها الطاقه الايجابيه اللي موجوده عند حضرتك، وكل يجي مع حضرتك وكده. دي ثقه كبيره من الناس كلها انها تتجمع وراك، ان انت انسان كويس، انسان كويس، خلقا كويس، علما كويس، فنان بكل عواطفك واحاسيسك ومجارحك. دي حاجه كويسه جدا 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 جدا. وانا بحييك وبحيي كل من ساهم وكل من كان ليه صوره او طابلوه هنا اهو في المعرض ده. بحييه وبحيي الاخت اللي احنا في الاول قابله التحدي ديت، واحنا كلنا بنقف معاها. عبير عبير مهندس عبير، بصراحه احنا كلنا نضرب لها تعظيم سلام حقيقي والله، فعلا فعلا فعلا. وكان له كل تقدير، والاخت هاجر وريح واسلام بيه والناس اللي عندك دي كلها. شرفنا بحضرتك كتير. وانت هتجي لي تاني هجيب لك اللي عمل المعرض بتاع الشباب الصغيرين، السن الصغير لحد سن من الابتدائي، من الاعدادي لحد الثانوي. المعرض ده موجود بطابلوهات، وشغله كان موجود في النادي الرياضي في خربته. وهجيب لك اسماء الناس اللي شاركت، وانت هتمشي بقى العمليه ديت، هتبدا تظبطها انت بقى، تعمل كذا كذا. وهنعمل حاجه كبيره وندعي مع الوزيره انها تيجي، وعندها استعداد. يعني خلي بالك انا بقى يعني من خلال البرنامج بتاعك او طبعا يا فندم معروف عنها المهندسه ناديه عبده انها المراه الحديديه في المعارك السياسيه، يعني ما شاء الله.
احنا كلنا ان شاء الله باذن الله يعني تحت امركم واذنكم وكل الدعم لكم وكل محبكم. تشرفنا حضرتك استاذ عادل العباسي رئيس مجلس مدينتكم حضرتك، شرفنا حضرتك كتير يا فندم، وان شاء الله نشوفك في اعمال فنيه اكتر، ونشوف حضرتك وانت بتدعم الفن وبتدعم المستقبل وبتدعم الشباب، لان البلد دي طول ما في شباب وفي فن وفي مستقبل جميل مش هيبقى فيه ارهاب، مش هيبقى فيه ان شاء الله يا فندم. ان شاء الله ان شاء الله. شرفنا حضرتك كتير يا فندم، شرفنا حضرتك كتير حبيبي. الصورة الجميلة خالص مع الفنانين اللي هو وجههم كله بشاشة. الجمال ده كله. احنا عاوزين نعرف الأول انت يعني الفكرة بتاعتك جات ازاي عشان تخلي الناس دي تبقى هنا النهارده؟ زي ما قلت لك برضو ان هو حابب ان احنا نوصل فننا للناس، مش انا لوحدي طبعا، كلنا كل الفنانين اللي شاركوا معانا النهارده شرفوني واعمالهم ما شاء الله عليهم. يا رب دايما في ابداع اكتر وبالتوفيق كلكم يعني من غير دون استثناء ان شاء الله. بتنصح الناس اللي هو عاوز تخش مجال الفن بايه؟ اللي عايز يرسم هيرسم، اي حد في الدنيا يقدر يرسم، بس هو الموضوع الطلب على الرسم، الشغف، انك تبقى حابب تعمل حاجه. تمام. بنصح كل واحد ان هو انت بترسم او حتى لو مش في مجال الرسم ممكن ترسم، حتى لو انت قاعد في البيت زهقان ممكن تطلع مشاعرك واحساسك في الرسم. مش شرط انك ترسم وتبقى فنان وتعمل معارض والكلام ده، يعني الرسم للجميع يعني من غير اي قيود. بتنصح كل اب وام مصريه بايه؟ بنصح كل اب، ده سؤال جميل جدا، اللي هو لازم تهتم، ولازم الموضوع مش هين انك انت مثلا تسيب فراغ عند طفلك او عند ابنك او بنتك، فراغ عاطفي ان هو ما يعرفش يعبر بيه بالفن او بالرسم. لازم ان هو يشجعه لو لا عنده الموهبه، مش شرط يقول له لا تعالى اعلمك وهو بقى ايه ما بيعرفش يرسم، لا يشجعه لو هو عنده الموهبه ويحاول ينميها. حتى لو هو مثلا في كليه تانية او في مجال تاني هيكمل فيه، بس حتى يشجعه لان دي طاقه لازم تطلع. اخر سؤال بقى، اللي هو بتنصح نفسك انت عشان تبقى فنان اكبر بايه؟ ايه؟ بتنصح نفسك بيه عشان تبقى فنان افضل وكل يوم في تفضل وفي تقدم وازدهار، بتنصح نفسك بيه؟ هو انا مش هنصح نفسي، انا هقول كلمه للناس كلها ان احنا كلنا فنانين، ان احنا يعني تبص ان انت فنان، يعني حساس بتشتغل باحساسك، يعني راجل ان انت بتصنع البهجه في وش الناس، سواء بقى شغلك حلو مثلا حاجه مبهجه حاجه حزينه، المهم انك بتعبر عن مشاعرك للناس، بس انك انت بقى تتكبر، انك انت تبقى شايف نفسك ان انت لا انا فنان انت بتتكلم مين والكلام ده، ما المفروض شيء مش كويس. تواضع خالص. هو التواضع هو الفن، لانه لو مفيش تواضع يبقى مفيش فن. طبعا طبعا اللي هو في اللي غير متواضع ده اللي هو بتلاقيه راجل تجاري، ده بالنسبه للفنان او مش هقول عليه فنان، اللي هو تلاقيه مثلا بيشتغل ان هو عايز واخد الموضوع ان هو تجاري بس، او ان هو مصدر رزق ليه بس. لا حققت ارباح ماديه من ورا موضوع الفن ده؟ لا هو الفن امال اسمه فن ليه؟ فن يعني مشاعر، يعني احساس لازم تعبر بيها عن اللي جواك، فاهم؟ كانت الارباح الماديه اكتر ولا الارباح النفسيه اكتر؟ النفسيه بكتير جدا جدا. احنا كل حد فينا كمان لما بنشتغل حاجه بتحس انك عملت حاجه. اصل انا مثلا انت دلوقتي قلت لي ارسم رسمه، انا مش هرسم الرسمه وانا مش عجباني، مش مرتاح لها، انا برسم اللي انا حاسه من جوايا، فاهمني؟ اتشرفنا بيك يا استاذ اسلام، وان شاء الله نشوفك مره تانية وثالثه ورابعه و25، واحنا بنناشد جميع الساده المسؤولين، وزاره الثقافه، الناس اللي هو معنيه بالفن، معنيه بالناس اللي عندها احساس، معنيه بالناس اللي عندها احساس جميل، معناه بالناس اللي عندها عاوزه تصنع بهجه ورسمه جميله على وجوه اي حد، ان هم يهتموا شويه بالفنانين، لان لو ما اهتمناش بالفنانين للاسف يعني هنكون في خندق مش كويس. كل سنه وحضرتك طيب. كل سنه وحضرتك طيب.